ما تيجوا نعمل كوكيز العيد المقرمش، حاجة كده اقتصادية وسط كمية السمنة والزبدة المهولة اللي احنا عملناها، وهتفرح الأطفال في العيد قوي. عملت لكم منه بالشوكولاتة والفانيليا عشان يرضي جميع الأذواق، اقتصادي وطعمه حلو قوي. أول حاجة في بولة عندي نص كوباية من السكر البودر، ونص كوباية من الزبدة على زيت أو سمنة على زيت أو سمنة بس أو زبدة بس أو زيت بس، بيضة عليها رشة من الفانيليا وأقلبهم كويس مع بعض. وبعدين هنخل كوباية ونص من الدقيق عليه رشة من الملح ومعلقة صغيرة مش مليانة من البيكنج باودر أو البيكنج صودا، وهرجع أقلبهم تاني مع بعض. لحد ما يعمل معايا عجينة بالشكل ده بالظبط. عندي بقى هنا اختيارين، تقدروا تسيبوه بس كده بالفانيليا بس هتضيفوا عليه معلقة كبيرة من الدقيق، أو تعملوه بالكاكاو وتضيفوا عليه معلقة كبيرة من الكاكاو الخام، أو تقسموا العجينة دي لاتنين، نص هتضيفوا عليه نص معلقة كبيرة من الدقيق والنص التاني هتضيفوا عليه نص معلقة كبيرة من الكاكاو، وهكتب لكم المقادير بالتفصيل تحت الفيديو. ده نص الفانيليا ضفت عليه نص معلقة كبيرة من الدقيق، وده نص الشوكولاتة ضفت عليه نص معلقة كبيرة من الكاكاو. لحد بقى ما العجينة تكون بالقوام ده بالظبط. هشكلها بقى على شكل دايرة صغنونة كده، ما تكبروهاش، وهبططها شوية وبعدين احطها في الشوكليت شيبس وهرصها بقى في صينية الخبز. دلوقتي بقى هدخلهم فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 200، رف وسط، تقريبا هتقعد ربع ساعة وممكن اكتر شوية على حسب نوع الفرن. اول ما تخرج هتحسوها طرية، بس لما تاخد درجة حرارة المطبخ هتقرمش وتبقى حلوة جدا. احتفظوا بيها في علب وشيلوها بقى للعيد. وبس كده، الوصفة سهلة جدا ومتاخدش اي وقت واقتصادية لو مش حابين تقدموا حاجات مكلفة. انا كده خلصت الوصفة، مع السلامة.